يا الدراري غنشوفو دابا التكميلة ديال الفيديو ديال التمارين. دابا وصلنا التمرين رقم 3. قاعدين écrire le code C permet de calculer la somme par multiplication la différence. سلامة. اذا غنحتفظوا بهادشي ديال التمرين السابق، اللي ما شافو خصك تشوفو ضروري باش تفهم. المهم شنو غندير دابا حنايا؟ بغاو لا صوم ديال هادشي اللي دخلتو، بغيت المجموع ديالو كل. شنو غندير؟ لا صوم غنحط عندنا فاريابل سميتو صوم بحال هكا. شنو غندير فيه؟ غنبدا نزيد فيه هاد الفالور ديال اللي دخلت. غنستعمل لا بوكل فور عاوتاني فور بنت اي هين باين هذا شرحتها. شنو غنديرو فيها دابا؟ الصوم حط فيها مثلا هنا انايا في اللغة تكون زيرو. الصوم شتا تكون فيها؟ غتكون فيها القيمة ديال الطابلو. اي دابا الصوم اللي قديمة غتكون فيها الصوم ديالها الصوم زائد ديك القيمة. دابا في الاول الصوم كتساوي زيرو، اذا الصوم غتكون كتساوي الصوم القديمة هي اللي زيرو زائد هذيك الفالو اللي كاينه في الطابلو. مثلا دابا مثلا الطابلو فيه هذاك الرقم الاول، شوفوا هنا فيه 3. دابا هنا الصوم انا عندي كتساوي زيرو، اذا الصوم غنزيد عليها هذيك الفالو اللي كاينه في تي زيرو هي 3. ها هي دابا ولات الصوم. دابا شحال ولات كتساوي 3. لو غنشد هذيك الصوم هي اللي ولات دابا جديد، ولا بغيت الصوم الاخر غنشد هذيك الصوم نيت اللي فيها ولات فيها 3، غنزيد عليها الفالو اللي كاينه في الطابلو في الخانه 1 هي 4. 3 زائد 4 زائد 5 زائد هكا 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 حتى توصل. اذا هنا شنو غنديرو؟ غنستعملو هاد الطريقه الصوم بليس. هاد الطريقه هي اللي كتلخص هادشي اللي شرحت لكم. يعني الصوم كتساوي الصوم القديمه زائد الفالور، عاوتاني غتولي الصوم كتساوي الصوم اللي قبل زائد هكا هكا هكا. هنا كتزاد اي، هنا تي اي كتزاد هنا الزيرو. تي كتساوي زيرو في الاول هي 3، من بعد زدنا عليها 1 هي ولات 4. 2 3 4 4 حتى كتصل، وفي الاخر نكتبو الناتج. انا نديرو وراه يقول لنا لي نومبر دي زيليمون 5. دخل لا صون هي 21. نجمعو هاد الشوج واش كيساوي 21. 3 زائد 4 زائد 5 زائد 3 زائد 6 شوف كيساوي 21. تشوفي ملتيبليكاسيون سهلة. غتحيد نتا سيدي هادي دير نتايا الضرب صافي سالين. دير خذوي هايل. واحد الغلط فادح درت هنا في لا ملتيبليكاسيون. نسيت هنا زيرو، حيد دير 1 في الاول، حيت في الاول غدير صوم كتساوي زيرو في الاول. زيرو ضروب في شي عدد هو زيرو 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 زيرو. انا غلط ردو بالكم شي خطأ درتو فادح. مزيان ندير اخطاء باش نشرح عليكم.
الزيرو مضروب في اي عدد غتبقى هي. تلتمية وستين، جوج تلاتة ستة، ستة في ربعة معرفت شحال هاديك، خمسة مضروبة المهم ساوتلك تلتمية وستين في تيفطر. دابا بقات لينا لا ديفيرونس. دابا لا ديفيرونس كيفاش غيكون البلان ديالها؟ دابا حيت في الاول معندي حتى شي فالور، انا خصني ندير الفالور الاولى. دابا الصوم، دابا كندير بعدا هيك، دابا بعدا كاين الصوم كندير في هذيك ندير الصوم في الاول كتساوي زيرو، يعني زيرو زائد واحد العدد غيبقى هو هذاك العدد. وكيف الناقص كيفاش كدير؟ واش غنديرو زيرو ناقص عدد؟ لا، انا بغيت دوك لي زيليمون. بحال انا من هنا منين دخلت انا جوج يدير لي جوج ناقص ثلاثة، وداكشي اللي خرج يدير ناقص ربعة من الاول. اذا شنو غندير؟ شنو غتكون؟ خاصها تكون الصوم هادي اللي درت فيها، خاصها تاخد ديك القيمه الاولانيه. نحيد انايا دابا هنا ما خصهاش تبقى تساوي واحد، خاصها الصوم تاخد القيمه الاولانيه عاده باش نبدا ندير كدير ديك العمليه. عاد باش غنبدا ندير الصوم غندير اف، غنشوف غنستعمل كونديسيون اف اي كتساوي زيرو، الصوم تاخد هذيك القيمه. انت تاخد ديك القيمه الاولانيه الصوم، يعني هذيك الصوم غتولي فيها ديك القيمه الاولانيه، الصوم غتولي جوج. علاش غنبدا ندير جوج ناقص ثلاثة ناقص وهكا، حيت مكنش بنا نديرو في الاول، حيت في الاول عندنا صوم مثلا زيرو، وغندير زيرو ناقص هذيك ناقص جوج غتولي ناقص جوج. ولكن اذا تصوم فيها واحد في الاول انيسياليزيتها بواحد غيعطينا واحد القيمه اخرى. اذا انا بغيت ندير هذيك القيمه، حيت ملي كيكون الزيرو، علاش استعملت انا الزيرو في البليس اللي قال لنا هذاك الجمع، حيت ما يأثرش ليا زيرو على حتى حاجه. ولكن استعملت زيرو في الضرب اثر ليا، استعملت واحد ما يأثرش ليا في الضرب. دابا خصك ديما تشوف اللي ما يأثرش لي، هنا في هاد الحاله ما يأثرش لي. شنو درت؟ الصوم عطيت هذيك القيمه الاولى اف غيكون هذا غيولي هو القيم، ومن بعد بدات دير لي ديك الصوم على البقيه. خصو شويه الذكاء هادشي. انا نشوفو النتيجه الصحيح، انا نستعمل ارقام صغار. أربعة الأرقام نديروها ثلاثة، نديروها لي فالور صغار جوج. أنا شنو داير هنا شحال بغيت تكون جوج ناقص واحد، أنا خصها تكون هنا كتساوي زيرو، غالطة. أنا عندي غالطة، علاش نفكر الصوم كتساوي، فكروا معايا نتوما، انا ما خدش هادشي، ماشي غنجي تصحيحو ونبدا نخرق، خصنا نخدمو على العقل ديالنا.
يس شي خدمت الطارو ديالي ويخدم. شنو طرا هاي خدمات لا فالو نعاودو نتيستيو. غنمشيو دابا نركزو معاه. دابا درت مثلا 5 ونقص عليها 3 هي 2، نقص عليها دابا 2 هي 3. هي دابا ولات عندنا لا فالور هي شحال؟ هي 3. 3 نقص منها 1 خصو يخرج ليا 2. صحيح معلم انا واعر. نتوما دابا خدمتو معايا المخ ديالكم. شنو درت دابا؟ انا قلت لكم انا بغيت يبدا ينقص ليا لي فالور، فهمتيني؟ هذاك اللي دخلت الاول نقصو عاوتاني من هذاك الثاني، وهكا وهكا وهكا. شو دابا 5 اللي كتبها نقص منها 2 وداك الشيء خرج لك نقص منه 1. 5 نقص منها هي 2 هي شحال؟ هي 3. 3 نقص منها 1 هي 2. كيفاش درت هادشي في البوكل؟ قلت لي يكون اي كيساوي زيرو الاولى، الحاله الاولى شد هاد الصوم حط فيها حط فيها ديك الفالور اللي دخل الاول، وشت ليا ولا ما كانش اف ايلز. عرفنا ديك ايلز هي شي حاجه اخر مغايره. شت ليا ديك الصوم غتولي فيها الصوم ناقص تي اي اللي جايه. اذا هنا الصوم شحال ولات فيها؟ ولات فيها هاد القيمه اللي دخلت الاولانيه، ويبدا ينقص فيها داكشي اللي من بعد. يعني كنتمنى يكون فهمتو شويه، يعني فقط خصو غير ريفليكس صافي تخدمها مخك صافي. دابا هادشي مع الكثره ديال هادشي كيولي دابا ساهل، خصك تخدمها على عقلك صافي. عاودو غتفهم، غتقدر تخرج اي تمرين. المهم باقي 4 و5 غنديرو كل واحد في فيديو، 4 بوحدو فيديو 5 بوحدو فيديو، حيت خصو هذاك ديال حيت قالك écrire le code se permet de mettre en puissance les éléments saisis par T1 par un nombre entier saisi au clavier. Le résultat doit être stocké dans le tableau T2. داك الريزلت تستوكو في واحد الطابلو اخر، يعني خص شويه شويه تمشي، يعني ساهل. المهم الا خرجتو هذا، المهم حاول تخرجو نتا بوحدك من بعد عاود شوف. يلا الا كان كيعجبكم هاد الفيديوهات والشرح ديالي دير لايك وابوني وبارطاجي مع الاصدقاء ديالك.